باشا فيها واحد فيها حد فيها حد يا باشا انا بدي فيها حد حاسب عشان فات استنى يا رايس استنى عشان فات ليه فات ليه ايوه يا عم فيها فات ليه اوعى بعيد عنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله ورونا وشهم حق بالراحة قول له استنى عشان يطلع عاشر